السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي، النهاردة هنكمل التوب بتاعنا أو البلوزة بتاعتنا اللي احنا عايزين نعملها. هنكمل مع بعض تفاصيلها خطوة بخطوة. حابة تعمليها بلوزة، حابة تعمليها توب، حابة تعمليها فستان، ودي بدايته وتكملي تحت الوسط زي ما انت عايزة. يلا بينا مع بعض نكمل الفيديو النهاردة. انا كده وصلت، عملت الوحدة بتاعتي في النص، وبعد كده جيت هنا قبل دول بطلع هعمل عمود، 2 عمود، واطلع عمود الجزء دوت. تمام. وبعدين بطلع 1 2 3، باخد الخيط وفي النص هنا بعمل عمود لفة، بعدين 1 2 3، وباجي على اخر عمود هنا وبدخل اعمل عمود وعمود تاني، والعمودين اللي في النص دول، وبعد كده العمود اللي على الحرف اللي هو الاساسي، وبعد كده بكمل سلسلة عمود. تمام. باجي هنا في الجزء اللي في النص برضو، في الجزء دوت اللي هو شبه ده، انا هوسع شوية. بصوا هنا زي ما عملت في الوحدة هنا في النص اهي الناحية دي، بعمل برضو في حتة في النص الناحية دي، وزي ما عملت قبل العلامة بعمل هنا في النص نفس اللي عملته في الناحية التانية، يعني بعمل هنا وبعمل هنا كمان، وهعدي اخلص السطر عشان مطولش عليكم وارجع لكم تاني. هنبدأ هنا وطلعنا السطر الجديد وبدأنا نعمل قبل الوحدة، بنعمل الأربعة الاتنين اللي في النص، عملنا العمود الأولاني وعملنا كمان العمود دوت، وبعدين 1 2، وجينا هنا في العمود الأخراني وكمان عملنا 2 في النص والعمود الأخراني، وبعدين سلسلة عمود، سلسلة عمود، سلسلة عمود، لغاية لما نوصل للجزء دوت من الوحدة. وصلنا اهو للوحدة هنا، وبعدين عملنا الاتنين عمود في النص، وبعدين العمود ده، وبعدين 1 2 سلسلة، ودخلنا عملنا على العمود التاني الأخراني، و2 عمود في النص، وبعدين عمود في الآخر، وسلسلة عمود بالشكل ده، سلسلة عمود، سلسلة عمود، سلسلة عمود. بعدين بنيجي هنا نشتغل 4 مواعيد، 1 2، والعمود اللي قبل كده 3، والعمود الأخراني كده 4. وبعدين عشان نوصل لهنا بنعد 1 2 3 4 5، وبنيجي هنا نعمل غرزة حشو، وفي العمود هنا غرزة حشو، وهنا كمان غرزة حشو، 1 2 4 5، وناخد الخيط واخر عمود هنا اهي 1، ونيجي هنا في الفراغ السلسلة نعمل 2 وعمود فوق العمود، سلسلة وعمود، ونكرر نفس اللي عملناه الناحية التانية بنكرره هنا في الوحدتين دول، ونفس الطريقة هنا. تمام. طلعنا هنا ووصلنا لقبل الوحدة بتاعتنا. تمام. وزي ما متابعين معايا في غرزة العنكبوت باجي قبليها هنا وبعمل 2 في الفراغ، وواحدة فوق العمود الأولاني عمود. بعدين هنيجي نوصل لغاية هنا نعمل 1 2 3، وناخد عمود وندخل نعمل عمود بلفة، 1 2 3، نيجي في الآخر هنا نعمل العمود.
عمود، بمشي لغاية الايه العلامة، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود. بعدين بيطلع 1 2 3 4 وبلف. أنا كده هبدأ أعمل حردة بتاعة الإبط. تمام، يعني المكان ده مكان ايه؟ الباط تحت بالظبط كده، وده الايه المرد بتاع الصدر الناحية التانية. هبدأ أعمل. وعلى فكرة انت ممكن تطلعي برضو قدام شوية زي ما انت عايزة، تحددي مكان لغرزة العنكبوت زي ما انت عايزة. عايزة تكملي من تحت الصدر وتوصلي لغاية الوسط زي ما انت يعني تحت الوسط شوية زي ما انت عايزة. باجي هنا اهي قبليها وبطلع بعمل 2 عمود في النص، وعمود هنا، وبعدين 1 2 3 4 5. باجي في النص هنا وبعمل حشو، هنا كمان حشو، وهنا حشو. بعدين 1 2 3 4 5. باجي في الآخر هنا وبعمل عمود، 2 3، وفوق العمود هنا 4. بكمل لغاية آخر وبرجع لكم تاني عشان نعمل بقية الايه الجزء بتاع التوب من فوق. تمام، وصلنا للجزء دوت ومشينا بيه لغاية لما وصلنا قبليها بشوية. تمام، هندخل هنا ونعمل 2 عمود بلفة، وبعدين في أول عمود نعمل عمود يبقى 4. 1 2 3 4 5. وبنيجي هنا بندخل نعمل غرزة حشو، وندخل في ال3 دول نعمل فوق كل غرزة بالشكل ده. تمام، بعدين 1 2 3 4 5. اخد الخيط وادخل في الجزء دوت، اعمل اول عمود بس، وبعدين بعمل 2 هنا، وبعدين بعمل العمود الثابت اللي هو دوت، وبعدين غرزة، سلسلة، وعمود، غرزة، سلسلة، وعمود، غرزة، سلسلة، في الغرزة التالتة بالشكل ده تظبط معاكي. بعدين 1 2 3 4 بلف الخيط وبدخل اعمل عمود، 2 عمود سلسلة، سوري، وعمود، سلسلة، عمود، عملت عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود. وبعدين 1 2 3 4 5. سبت الخيط ودخلت هنا، عملت غرزة حشو، 2 غرزة حشو، 3 غرزة حشو. بعدين عملت 1 2 3 4 5. خدت الخيط ودخلت فيه السلاسل، عملت 3، وأول عمود اشتغلته عمود. تمام، 1 سلسلة، وباجي على العمود الأولاني هنا بعمل عمود، وبعدين سلسلة، عمود لغاية الآخر هنا، وبطلع وارجع تاني بالعواميد عشان أعمل الغرزة بتاعتي. وصلت هنا الدور التاني واشتغلته وكملت لغاية ما وصلت هنا وعملت
3 في السلاسل، 3 عمود، تمام. وبعدين 1 2 3 4 5، وخدت الخيط ودخلت في الغرزة اللي في النص، عملت عمود بلفة، 1 2 3 4 5، وخدت الخيط ودخلت هنا عمود، 2 عمود، 3 عمود، وبعدين العمود الأولاني هنا يبقى 4 وغرزة، والعمود اللي هنا، بعدين غرزة وعمود على طول الشغل بتاعي، ماشية غرزة وعمود، تمام. غرزة وعمود، غرزة وعمود في السلسلة التالتة من ورا، تمام، بالشكل ده. بعدين بطلع 1 2 3 4 وبلف الخيط. اوريكم بس الشكل عامل ازاي اهو. غرزة العنكبوت باينة معايا، وبطلع بعمل سلسلة، سلسلة عمود، سلسلة عمود، سلسلة عمود، سلسلة، معايا بس اهو، سلسلة عمود، بعدين باجي هنا بطلع 1 2 3 سلسلة، باجي هنا برضو الناحية التانية بطلع عمود، 2 3 والعمود دوت يبقوا 4 وسلسلة وعمود، سلسلة عمود لغاية الآخر اهي بالشكل ده اهو. هكمل انا الجزء دوت بالوحدة المرد دوت، وهرجع لكم تاني عشان نشوف هنعمل في الغرزة ايه. انا كده وصلت، عملت العواميد بتاعتي في المرد اللي انا بعمله، وعملت عمود سلسلة لغاية لما وصلت للأربعة دول. عملت أول عمود وهبدأ أعمل معاكم. عملت سلسلة وبدأت أعمل العمود دوت، ودخلت جوه هنا في الفراغ عملت 2 عمود، وبعدين دخلت في دي كمان عملت عمود، وبعدين سلسلة، وآخر واحدة كمان عمود، سلسلة عمود في كل غرزة، سلسلة عمود، سلسلة عمود لغاية الايه الآخر بالشكل ده. عمود، 1 2 من ورا هنا باخدها وبشتغلها، تمام. اهي غرزة العنكبوت كملناها، تمام كده قفلناها. بطلع انا حوالي 3 سطور سلاسل عمود، يعني عواميد سلسلة عمود، تمام. يعني بطلع 1 2 3 4 بلف الشغل وبعمل العمود بتاعي بالشكل ده، تمام. واكمل انا السطر بكده لغاية لما اعمل 3 سطور، تمام. او طبعا الزيادة اللي انت عايزاها حسب المقاس اللي عندك، انت بتعملي الرسمة وبتزودي حسب المقاس والطول اللي انت عايزاه. باجي هنا عند الأربعة دول بعمل في أول عمود، وبعدين سلسلة، وفي آخر عمود، تمام. بعد كده سلسلة عمود لغاية الآخر، تمام. بعد كده بطلع
صف 3 صفوف 4 صفوف، الطول اللي انت عايزاه. طبعا الرسمة اهي. انا هبعدها شوية كده. المرد اللي احنا عملناه اهو، وبتطلع ده الجزء جزء من اللي هو ربع التوب اللي انت بتعمليه، او الجاكيت اللي بتعمليه، او اي البلوزه اللي بتعمليها، ده الجزء الربع. على فكره لو احنا مش عايزين نعمل الباليتا المرد بتاع الجاكيت او البلوزه، انت بتقفلي السطور على بعض وبتطلعي بيهم زي عادي جدا من غير اي تقسيمات ومن غير اي زيادات. يعني بتعملي الاعداد بحيث ما يبقاش فيه الايه المرد بتاع الجاكيت، او تحط فيه زرار او عرب او كده. تمام. هكمل انا ال3 سطور وارجع لكم تاني.